معكم قاسم فاضل صاحب شركة البيور ساوند لتصنيع مكانات العصافير، وحابب أقدم عرض صغير لمشاهدين قناة 77 إكرامية بسيطة. اذا وإن شاء انتبهتوا هيدا الكتالوج تبعها جاي ملزق بلزقه كتير مرتبه، كتير في دقه بالشغل، وعن جد شيء بيبيض الوجه. انا مثل الريموت التلفزيون، يعني انا بدي صوت 15 يا خيي 14. هاي 14 بس انا. السلام عليكم متابعي قناة صيد 77، الله يسعد صباحكم يا رب. كيفكم يا شباب؟ ان شاء الله الجميع بيكونوا بخير يا رب. اول شيء هيدي مكنة بيور ساوند، هيدي مكنة مشغولة بلبنان هون يدوية عند خينا ابو حسين فاضل بيروت. هيدي المكنة عن جد دون مبالغة أنا بفتخر بهذا الشغل المرتب اللي هو فعلا شغل بيبيض الوجه. أول شيء أنا نزلت اليوم لحتى أجربها. هيدي المكنة دبل تويتر بقلبها يعني اليوم، وسعرها زهيد جدا. يعني إذا بتحكي اليوم هيدي المكنة سعرها $37. شو $37 يعني ولا شيء. اللوج فوجل تقريبا حقها شيء نفس القيمة، بس شوفوا هي مكنة بقلبها دبل تويترات مع ريموت كنترول. كارتي الميموري ظاهر اذا انت بدك تعمل تزيد عليها اصوات. الى محل تخرج منها بوق، وفيها مكنة الاصوات فيها كتير نقية. انا هلا ليكو هلا عصفورتين مع صفري، شوفوا قديش صوتها نقي. خليني نفرجيهم الشاشة تبعها. هيدي الشاشة تبعها. ايه وضح وين الميموري. ليكو الميموري بقلبها 100%. ومكنة كتير حلوة. هيدا ريموت كنترول جاي معها. كم بوق؟ هي جاي دبل تويترات، يعني نعم. بقلبها 2 تويترات هون. المكنة كتير نقية مثل ما انكم شايفين. ريموت كنترول نوعية كتير ممتازة، حتى جاي فيها اذا بدك تدخل دغري على الكمبيوتر كمان. هيدا قلنا الكارت الميموري، ومكنة وبيقدر من التليفون ينزل لها اصوات. اكيد بيقدر يشيل الكارت الميموري يحطه بالتليفون وينزل الاصوات اللي بده اياها. متينة كتير، كهربتها متينة. انا هلا لي 3 ايام مشغلها، 3 ايام يعني عم ننزل فيها لحتى نجربها وندعكها مزبوط، يعني مثل ما بيقولوا لسه ما شرجتها صدقا. فالمكنة عن جد اكيد حدا بده يصير يحكي معي ويسالني. المكنة عن جد المكنة بتبيض الوجه، ونحن بنفتخر بالصناعة اللبنانية ومنقوي الصناعة اللبنانية. واحلى تحية لخينا ابو حسين فاضل صيد 77 خينا محمد. يعطيكم ألف عافية. معكم قاسم فاضل صاحب شركة البيور ساوند لتصنيع مكانات العصافير، وحابب أقدم عرض صغير لمشاهدين قناة 77 إكرامية بسيطة. وإن شاء الله بنكون عطول مثل ما عودناكم عند حسن ظنكم بأفضل أنواع المكانات وأنقى أصوات وأفضل أسعار. يا مرحبا ويا أهلا وسهلا بالجميع.